يا الله احترقني احترقنا. وش فتح الباب؟ وش خايف فتح الباب؟ احترقنا. ماكو يا الله احترقني. اسعاف يا عم، اسعاف يا عم، اسعاف يا الشعب. انا بيت يمه. اشيلتها ولك تعال فوق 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 فوق. عفوي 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 عفوي. صار لي ساعة ادق بالباب، اريد واحد يجي يساعدني، واحترقت انا حرقت بالباب. يمه وداعتك وداعتك حاطه من كرت مو عم بس اطلع. تموعين مو؟ موعين يوم امسح بيتي بقاع اليوم. شوف الحار سمطنا سمط، الحار الحار الحار. وش عفيطه؟ تعال عفيطه. هلا بامي، هلا. افرست رجلك؟ وش عوفي عوفي ستي. شنو؟ لا قاعد يشدد لي شلون؟ طيب عوف العلالي، قلت ابشر عوف العلالي. تعال شو تسوين هسه؟ تاخذين لي هاي عبايتي وتحطينها بالغساله بسرعة. اي هسه خادمه. يلا بسرعة. جبت وش عوف العلالي؟ قلت بضرقي. عفويها بسرعة. تعال بسرعة. عوفي كش لا تعوفين، كش عوفي العلالي. باع شو تريدين هسه من يمك؟ باع اريد من يمك تجيبي لي ماي شرب. لا حمود جبت بالله. وش عوف العلالي؟ وش عوفين؟ بسرعة وش ماي؟ لا حمود يما بسرعة ماي. وجي بسرعة. سويتي؟ يا يما ما ادري وش سويتي بي؟ سويت الله لا عليك التقام. وش سويت مثل الثور بساقطين. جبت بالله. وش عوف العلاليك؟ فوق ما دبيت على ما تريدين علاليك عوف العلالي. سويت هسه بيه. غير حارة غير حارة. الله لا يرضى عليك بس الرجل لحيتي شو يقول لي عليني؟ تعال قومي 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 روح صح اخوك خلنا نقدر عليه الهدوم بسرعة. جبت بالله. وش عوف العلالي؟ الله ينتقم عليك ان شاء الله. قومي قومي يلا قومي بسرعة مثل الهواء بسرعة. جبت لله. وش عوف العلالي قاعد نعرف. تعال وينه؟ هلا ويمو جبت لنا بالعلاقي. هو بالعلاقي نعم جان هذا الثاني الثور ابن الثور. انا وبيتي يمه انا مو قلت لي تطلع بالحر، هذا الحر يموت. يا يوكلنا ابوك هذا دايح بالشوارع لو انت توكلنا. ما ناكل ما ناكل ما نريد اكل، اهم شيء سلامتك يمه. مثل الصخله ما تاكل بس فاتح حقك. بدي شوي يجي الغدا بالفاتح حقك هيك طوله وعرضه. طبعا اكيد. تعال ولك عوب العلاقة تصير انت مثل اختك هاي العوبه مثل هاي شيء تساقط منها وتساقط منها وذبت علي الماي. يا هيجي. اي والله سبعتني جسم. عوب العلاقة عوب الله يبتلاني بالعلاقة. باور انا كل شيء جبت ونسيت الخضرة يما بالمحل، تروح بسرعة تجيب الخضرة لا يجينا هذا ابوك ويشهرنا شهيرة. يا ابوي تردين اطلع بهالحال هذا غرام اموت. وجه خمس صخمي قال راح. هذا ابني الفاهي ابن الفاهي. يما ابوي ادق لك شنو؟ جتنا هاي تفتر علي مثل هاي. ايش بيش بويا ايش بيش؟ ما شايف يمنا طلع. ما شفت ايش فتحت لهم علاقة؟ ما افتح العلاقة، العلاقة ما افتحها، وفيها تنشاق اشتريتها ب 500 اني. هسه غادي قاعد بنت النقري. هسه ايش بيها كان انا افتح العلاقة بس على كيفك. يلا يلا. مو فستان فستان. وش على كيفك؟ انا طلع لي شاء على كيفك مثل همج مثل هالشيء. ما هو المهم هذا فستان فستان فستان. هات لنا طلطه هات. هلا بيمه هلا لحدها هلا. هلا تعال لا تتلوكين يلا بسرعة قادرين بسرعة حتى اذا هاي ارجع عني واذا هاي ما ارجع عني بسرعة قادرين بسرعة يلا. انا قادر انا يمه؟ اي بسرعة قادرين يلا. مثل العلالي. ولك عوف العلالي ما طلع زيد الفستان الله ينتقم عليك ان شاء الله. طلعي. يما وداعتك والله جاي قدرني وانشق من وراي وانا جنة فدوه فدوه رجل يا فدوه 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 رجل يا. هو انا ادري بيك ثوله وطفقه مثل هاي شيء. الثوب اللي لبسنا البنات على كيف اني قدرنا على كيف اني قادرنا براحتهن، انت مثل همج جابته وحطته هيك مثل هاي شيء، ظلي بعد يلا رجع لك اياه.